اهلا بيكم. النهارده يوم مهم جدا. لو انا عملت عنوان كده، وده على فكره الفتره اللي جايه دي هنتكلم في الحكايه دي كتير قوي، اللي هي ايه؟ الحالات المرضيه التي لم تقدر حق التقدير عبر التاريخ الثقافي المصري. هيتنافس على المركز الاول بكل قوه، وربما يحصل عليه طبعا في وسط امراض كتيره جدا. الشخير يا جماعه واحد من الحالات المرضية اللي ما قدرتش حق تقديرها عبر التاريخ في مصر. في الستينات والسبعينات ده بيشخر، وكان بيتقال في السينما كده، ده بيشخر. مفيش تقدير لهذه الحالة المرضية رغم ارتباطها الوثيق بحالات مرضية في منتهى الخطورة. ارتباطها الوثيق بالسكر، ارتباطها الوثيق بانقطاع النفس الانسدادي اللي هو سليب أبنية، يعني دي حالة خطيرة جدا. ارتباطها الوثيق بشرايين التاجية ومشاكل الشرايين التاجية وأمراض الشريان التاجي. ارتباطها الوثيق بالسكتة الدماغية. يا خبر أبيض، يا خبر أبيض. مرض له علاقة بالضغط، كمان باضطراب كهربة القلب. كل الست أمراض دول ارتبطوا بمرض واحد، والمرض ده لم يقدر. لم يقدر. وزي ما قلت لكم خلينا نحط عنوان كده ونعيش معاه الفترة اللي جاية، الشهر اللي جاي ده، اللي هي ايه الأمراض اللي الشعب المصري ما قدرهاش حق تقديرها. الشخير أكيد في المرتبة الأولى. ضيفي العزيز القيمة العلمية المتميزة والاسم اللامع في هذا المجال اللي بيسعدني بحواره دائما وباسلوبه العلمي الرائع جدا. ضيفي هو الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة وصاحب دكتوراه الأنف والأذن والحنجرة والعلاج بالليزر من كلية طب جامعة القاهرة، صاحب زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم والجمعية الأوروبية، والأستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. أهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. عجبك التعبير ده؟ جميل الحقيقه. جميل، اللي هو underestimated disease، ده ممتاز. لم تقدر حق تقديرها. من اهم اسبابها اعوجاج الحاجز الانفي، صح؟ اكيد. اكيد، يعني اسباب الشخير كثيره جدا كثيره جدا. يعني لو عددناها اعتقد ناس كتير جدا لن تتخيل ان هذا من اسباب الشخير، ولكن خلينا نقول ان مدخل الشخير والاساس بتاعه هو انسداد الانف. وبايفار كده اكتر حاجه بتسد الانف ليه هو الحاجز الانفي، لان تقريبا الاحصائيات بتقول ان 85% من الدنيا كلها، من شعب الدنيا كله عندهم عوجه في الحاجز الانفي. وطبعا مش ال 85% عندهم عوجه يبقى ال 85% بيشخروا، لا طبعا، لكن انا بقول دي العوجه العاديه اللي موجوده في كل الناس. مين من ال 85% دول اللي بنتدخل فيهم وممكن يعملوا شخير؟ هو ده بقى السؤال، وهي دي النسبة اللي الحقيقة ابتدت تزيد جدا. فالحاجز الأنفي الحقيقة مع كونه من العمليات في رأيي وتقدير المتواضع من العمليات البسيطة جدا، ولكن في نفس الوقت من العمليات المشكلتها كبيرة جدا، اللي احنا بنسميها العملية المرة الواحدة. يعني يا تتعمل كويس والعيان يخف وتنتهي مشكلة حياته وينتقل من حياة إلى حياة، يا للأسف ينتقل من حياة لحياة أسوأ، ويقعد بقى نكررها ونعمل عملية أكتر من مرة. بالظبط هيدخل في دايلما جامد. بالظبط كده. فعمليات الحاجز الآن في الحقيقة التشخيص المظبوط، الفحص المظبوط، العيان لازم يجي يشتكي ويوضح حالته، والطبيب لازم يبقى عنده نظرة، يعني عايز اقول نظره دقيقه لمنطقه الانف. يعني مثلا اما هقول لحضرتك حاجه بسيطه جدا، يعني كتير جدا واحنا بنكشف على الانف بنجيب حاجه اسمها النيزل سبيكيولم او فتح الانف، وبنفتح بيه ونشوف اذا كان الحاجز الانفي معوج ولا لا. الحقيقه دي بدايه خاطئه لتشخيص الحاجز الانفي. الحاجز الانفي اول خطوه فيه في التشخيص بتاع الطبيب ان هو يبص على الانف بدون ما يلمسها، عشان نشوف الجزء الامامي منها وفتحه الانف الاماميه بدون ما نفتحها غصب عني. ممكن نفتح ابص الاقي جوه الدنيا سالكه، ولكن المدخل اساسا معوج. الجزء الاول في حوارنا النهارده يتعلق الوقت، التايمنج بتاع اجراء العمليه دي امتى؟ والله كتير طبعا، ناس كتير جدا بنسمع نقول ان العمليه ما تعملش قبل 16 سنه، وتبقى كلام ستريكت، واوعى تعملها قبل 16 سنه. طبعا هقول سؤال، واحد عمل حادثه
طفل صغير عمل حادثه ومناخيره اتكسرت واتقفلت 100% بالحاجز الانفي، هو السؤال هسيبها له؟ لا لا يمكن. لوجيكالي كده لا يمكن اقدر اسيبها له. لا، وبعدين هسيبه عنده نقص اكسجين داخل المخ في طول فتره النمو يعني. بالظبط كده، هو ده اللي انا عايز اقوله. الطب على فكره هو بيجمع ما بين العلم واللوجيك، المنطق. فانا مش منطقي ابدا ان طفل يعني يحصل له حادثه او مولود بكسر في الحاجز الانفي اثناء الولاده او تعثر في الولاده او حاجه زي كده ومناخيره مقفوله بنسبه 80 90%، اسيبه لغايه ما يبقى عنده 16 سنه وتدخل جراحيا. هيكون باظ بقى ايه؟ هتكون باظت ودانه ميه ورا الطبله، وشرحنا الكلام ده قبل كده. هيكون باظت الجيوب الانفيه بقفله الهواء، هيكون باظ مجرى التنفس بتاعه بصدره لان الهواء خلاص بيفتح بقه. فقصه الحاجز الانفي وان هي عند 16 سنه ماشي، لو المشكله ينفع ان هي تنتظر، ولكن في حالات الامرجنسي والطوارئ لا، بنتدخل في اي سن، بنفتح جزء، واخد بال حضرتك ازاي، بحيث يقدر يدخلها والولد او الطفل او البنت يعيش حياه الى حد ما طبيعيه. وبعد كده عند 16 سنه فعلا بنبتدي نتدخل لاستكمال العمليه 100%. اخذا في الاعتبار ان احنا بنستنى ل 16 سنه ليه؟ عشان اكتمال نمو الانف والوجه والمنطقه دي كلها. ولكن اللي بنشوفه عملي لو في حاله طارئه تتعمل طبعا. انا شفت حالات كتير اتعملت في سن اصغر من بالظبط كده 12 و11 و10 واقل. بالظبط. خلينا نروح للسؤال بتاع البنات ولا الولاد، وايه الفرق يعني؟ هل البنت اكثر تاثرا بالحاجز الانفي؟ البنات اكيد، يعني انت عارف طبعا، يعني انا بيجي لي البنات كتير جدا الحقيقه وستات كمان، يعني بنات كتير جدا بترفض الزواج وبترفض الارتباط بسبب هي مش واخده بالها، بسبب ان في ريحه بقها، بسبب ان هي عندها مشاكل في الانف والتنفس والصداع والبلغم وكل وما يستتبع هذا من انتفاخ وغازات جوه البطن، وما بتبقاش عارفه. وهي بتقول لي كده صراحة، أنا ما ينفعش أرتبط بحد وأنا عندي ريحة وحشة في بقي وأنا عندي غازات وأنا أساسا صداع ونفسيتي تعبانة. فطبعا الكلام ده بالنسبة للبنات مؤثر جدا وبيعمل لهم مشاكل نفسية، يعني ما اقولش لحضرتك قد ايه، لدرجه ان بتمنع الارتباط، بتمنع التواجد في وسط مجتمعات، بتمنع ان هي تتكلم. انا ساعات بيعمل الانف لما بتتسد بالحاجز الانف بتعمل نزل تون، يعني بتعمل خنفه. فمشاكل الحاجز الانف كتير جدا والبنات بتتاثر بيها يعني اضعاف الولاد. بما ان حوارنا ملي على البنات هتسالنا هو شكل الانف من الخارج يتواكب مع شكل الانف من الداخل؟ يعني اللي عندهم اعوجاج في الحاجز الانفي بالطبيعه هيكون عندهم اعوجاج في الانف كلها؟ ده سؤال ظريف، ده سؤال ظريف جدا. ده سؤال بناتي، سؤال بناتي. شوف حضرتك، هو احنا السده الداخليه، يعني الحاجز الانفي الداخلي، عشان ناس كتير جدا بتربط ما بين الحاجز الانفي والشكل الخارجي للانف، وده سؤال متكرر. يا دكتور هشام، هو احنا لما نعمل حاجز انفي الشكل مناخيري الخارجي هيتاثر؟ طبعا لا. ليه؟ لان الحاجز الانفي هو الحاجز اللي في النص ده، ولكن الشكل الخارجي للانف عباره عن غضروفين عاملين كده. فاللي احنا بنشتغل عليه داخل الانف اللي هو الغضروف اللي في النص ده، هو ده اللي بنشتغل عليه، ملوش اي علاقه بالهرم بتاع الانف اللي هو المنطقه دي. فالحاجز الانفي الداخلي عمايله او لما نيجي بنصلحه لا يؤثر تماما على الشكل الخارجي. والسؤال بقى بتاع حضرتك، هل لو في حد عنده عوجه خارجيه هل بيبقى معاها حاجز انفي معوج؟ لا، دي على حسب. يعني واحد اتخبط مثلا ومناخيره خارجيا اتعوجت، هل الحاجز الانفي اتعوج معاها ولا لا؟ ده بيحتاج فحص. فممكن يبقى معاها عوجه الشكل الخارجي مع عوجه الحاجز الانفي، وممكن ما يبقاش معاه، ولكن الحاجز الانفي نفسه لو هو معوج ملوش علاقه بالشكل الخارجي. في برضه سؤال تاني اللي هو ثقب الحاجز الانفي، هل يمكن ان يثقب الحاجز الانفي في حادثه مثلا، ولا ده ثقب كونجينيتال ولا ايه بالظبط؟ ثقب الحاجز الانفي الحقيقه من المواضيع اللي زي ما بيقولوا ايه، مش واضحه عند الناس. يعني ايه ثقب الحاجز الانفي واسبابه ايه؟ اسباب يعني الثقب بتاع الحاجز الانفي هو ممكن نقول اسباب مرضيه. يعني مثلا واحد عنده سرطان والسرطان موجود في الانف وابتدى ياكل في منطقه الانف فبيحصل ثقب. واحد عنده الامراض زي السيستميك لوبس، زي السيفيلس، الكلام ده كله بيعمل مشاكل في الحاجز الانفي.
وواحد اتخبط في مناخيره خبطه جامده قوي ممكن تعمل ثقب في الحاجز الانفي. لكن باي فار كده اكتر مشكله بيبقى فيها ثقب في الحاجز الانفي هو جراحات الحاجز الانفي الغير ناجح. يعني الحاجز الانفي لما بيتعمل وللاسف بيفشل بينتج عنه ثقب. فطب حد يقول لي طب ما ايه يعني، طب ما يعني ما المناخير اتفتحت على بعض، الناحيتين فتحوا على بعض، ما دي حاجه حلوه جدا، ما احنا كده فتحنا الانف اهو. لا بس احنا فتحنا الانف ازاي؟ يعني كان ربنا خلقنا من غير حاجز انفي لو الموضوع اتفتح والدنيا فتحت. لا، هي الفتحه دي الحقيقه بتعمل مشاكل جامده جدا. الفتحه دي اولا بتخلي دخول الهواء التربنت او التربلنس بتاع الهواء بيتلخبط. يعني الهواء بدل ما هو داخل في الانف كده وبيدخل في الانف كده، لا بيدخل كده والعكس صحيح. فيبتدي يحصل لخبطه في دخول الهواء. لخبطه الهواء دي بتعمل لي قشور جوه الانف. القشور بتعمل لي ضعف في الشعيرات اللي جوه الانف بتاعت الاحساس بالشم. فالحاجز الانفي لما يتخرم كل مشاكله كتير جدا. نلاقي الانف المريض بيشتكي بقشور، بسده، بصداع، ما خلاص بقى الدنيا قفلت عنده، بصداع، بجيوب انفيه، بمشاكل في الودان، بمشاكل في الحلق. كل مشاكل كتير جدا بتبتدي نتيجه الثقب، سواء كان هذا الثقب بسبب عمليه جراحيه غير ناجحه او حاجه تاني. طب سؤال حضرتك نستكمله، هل ليه عمليه؟ ليه طبعا عمليه. كل حاجه في الدنيا ليها عمليه. ولكن هو السؤال، وبنتكلم بصراحه في البرنامج بتاع حضرتك واحنا متعودين احنا بنتكلم بكل صراحه، عمليات التصليح الثقب بتاع الحاجز الانفي نسبه نجاحها ايه؟ نسبه نجاحها الحقيقه مش كويسه قوي. ليه؟ هو السؤال ليه؟ لان احنا الثقب الموجود الثقب بتاع الحاجز الانفي اللي هو كده، عشان نقفله بيبقى فيه يعني انواع كتير جدا من الجراحه. لكن من ضمن الانواع ان احنا بنعمل تريمينج يعني نطرمه بنطرمه او بنقطع حته منه عشان نعمل زي رو اريا كده، يعني جلد رخو حي. وبعدين بنبتدي نحط عليه فلاب او رقعه. كويس. هو السؤال زي عمليات ترقيع الطبله لما بنحط رقعه، هل حد يقول 100% ان عمليه تنجح؟ اي حاجه فيها رقعه من اول الرباط الصليبي لغايه بتاع دي انت وحظك فمع البيست هاند فيها نسبه فيلير طبعا. بننتظر ان الدم يوصل للمنطقه عشان تعيش بالظبط كده. طيب هنسمع كلام بيشن ونشوف التعبيرات العفويه ونشوف ايه المشكله، ايه الكومبلين في مثل هذه الاحوال على فكر الناس. تعالوا نسمع مع بعض. اسمي منى علي، عندي 26 سنه، انا مدرسه اطفال. كنت بعاني من مشكله الجيوب الانفيه من حوالي اكتر من 10 سنين. رحت لاكتر من دكتور وشخصوني في حساسيه جيوب انفيه مزمنه. كنت بعاني من صداع مستمر، ريحه في الفم، على طول انفي مسدوده. لو تعرضت للتراب خلاص يعني كان الصداع بيستمر جدا وممكن اقعد 3 ساعات بيه، اللي هو مفيش، حتى المسكن ما كانش بيجيب معايا نتيجه. انا بشتغل مدرسه اطفال، ده كان مؤثر عليا في المجهود اللي ببذله مع الاطفال. كنت على طول بستخدم البخاخه، بس جه وقت ما بقتش بجيب معايا نتيجه، فبالتالي ما قدرتش ان انا اكمل في مجال تخصصي. طبعا كان تشخيص يعني كل الدكاتره اللي رحت لهم هو حساسيه الجيوب الانفيه. ده تعبير مهم، اللي هو تعبير ان الانسان ما يكملش الكارير بتاعه او ما يكملش حاجه نتيجه تاثره. هي البنت ما قدرتش تولريت الجهد. هي اتكلمت عن الجهد هنا، طبعا هي اتكلمت بسرعه عن ريحه الفم لكن الجهد نفسه بتاع العمل مع كمدرسه اطفال ما قدرتش تعمله. برافو عليك جدا الحقيقه، لان النقطه دي ما هياش عليها سبوت في الكلام جامد. لان الانف دخول هواء يعني دخول اكسجين، يعني كل خليه في الجسم سواء كان الخلايا المخ، خلايا الجسم، التعب، التركيز، كل الكلام ده محدش واخد باله ان الانف دي ان ما كانش هناخد منها كميه الاكسجين اللي محتاجينها. شوف حضرتك، هتاخد 100% اكسجين هتنتج 100%، هتاخد 50% اكسجين هتبقى مجهودك وتركيزك وجسمك وحالتك الصحيه وحالتك الجنسيه كل شيء 50%. فهي طبعا
لدرجه المجهود بتاعت المدرسه الاطفال مجهود فظيع، فهي مش قادره تكمل خلاص، بتعمل اي مجهود. وكل الولاد اللي بيجوا لي عندهم مشاكل حاجز الانفي، من اكتر الحاجات اللي هو بيشتكي منها مش قادر اركز، مش بعرف اذاكر، اقعد اذاكر نص ساعه بالكتير ولا ربع ساعه احس ان انا مصدع، دماغي تقيله، مش قادر اشوف، اقوم من على الكتاب على طول. ففعلا كميه الاكسجين والحاجز الانفي المعوج بيعمل مشاكل في كل حته في الجسم. الاجهزه الحديثه التكنولوجيا دخلت في هذه النوعيه من الجراحات ولا ما زالت هي جراحات في الاساس؟ هي طبعا كل الجراحات مهاريه، لكن في مهاره مسنوده بتكنولوجيا. اكيد حضرتك طبعا النهارده اذا ما كانش الواحد بيواكب التطور العالمي والاجهزه العالميه يوم بيوم، اكيد هيبقى في فرق. وبعدين الاجهزه اللي بتطلع دي ما بتطلعش كده يعني تضييع وقت، ولا بتطلع يعني تجاري، لا يمكن. فاحنا مثلا النهارده قدامنا جهاز ده الالمان، جهاز الراديو فريكونسي اللي هو التردد الحراري، جهاز خطير جدا، لكن هو السؤال احنا بنستخدم ايه لايه؟ هو ده السؤال. ده بنستخدمه في حالات كتير جدا، في حالات الحاجز الانفي وحالات الشخير وفي كل حاجه، لكن إيه الجهاز ده ما هو الا عباره عن تول. ارجع لسؤال حضرتك، الحاجز الانفي ايه الجديد في الاجهزه بتاعته؟ الجديد طبعا المناظير بنشتغل بيها، الاكتر من المناظير احنا بنشتغل بلوب. اللوب ده اللي هو بيكبر 4 مرات 5 مرات، فبيسهل لنا الشغل بتاعنا. النهارده الجديد او احدث حاجه جهاز الشيفر. جهاز الشيفر ده احنا كان زمان على طول بنشتغل الغضاريف بالكوبليشن بالراديو فريكونسي، هو ده الجهاز الشيفر اللي قدامنا. جهاز الحقيقه نقلنا نقله كبيره جدا في حته بس الغضاريف. ما اتكلمناش على اللحميات، ما اتكلمناش على حاجات تاني، ما اتكلمناش على موضوع اللسان وازاي ان هو بيقلل حجم اللسان، ما اتكلمناش على اللوز اللسانيه. لكن النهارده الشيفر في الغضاريف الانف بقى حاجه الحقيقه. كنا بنقعد في غضاريف الانف فتره طويله والنتائج ما كانتش كويسه، لكن النهارده في 5 دقائق بالظبط الجهاز بيخش بيصغر. بص حضرتك هو هيعمل ايه؟ بيدخل جوه الغضروف، شايف؟ بص حضرتك بندخله ويبتدي هو يلف جوه ياكل من الغضروف نفسه. بص حضرتك هو ابتدى يلف اهو، ده مكبر جدا. بيدخل جوه الغضروف ويبتدي ياكل من جوه الغضروف ويشفط جزء داخلي. لو حضرتك ركزت هتلاقي الغضروف نفسه، بص فتحه الانف بقت قد ايه؟ اتغيرت. الشكل الخارجي بقى بتاع الغضروف نفسه لم يتاثر. وهو ده التارجت واهم حاجه في الغضروف، ان الجدار الخارجي بتاعه ما يتاثرش. ده مهم جدا. لكن يبقى برضو ارجع اقول تاني انه الحاجز الانفي والشخير كعرض من اعراض الحاجز الانفي لم يقدر حق تقديره في الثقافه المصريه. كم من شاب صغير عنده مشاكل في الحاجز الانفي والاسره مطنشه، لما شويه كده نخلص المصيف نعمل الجمعيه، اخته تتجوز، البيت لسه ما تقدملهاش عرسان، لما يتقدم لها عريس نبقى نعمل لها العمليه كده. يا ناس عايزين نعمل اسلوب من كده. والله العظيم انا هعمل الحكايه دي، اعمل تجميعات. ما هي الحاجات اللي في الطب اللي لازم نستنى لما العروسه البنت يعني يتقدم لها عريس عشان نعملها لها؟ كتير. سؤال، حاجات نعملها للواد قبل ما يدخل الكليه اللي هو نفسه يدخلها، وليكن مثلا كليه شرطه ولا مش عارف ايه، نستنى خلاص الواد خلاص فاضل له شهر ويدخل الكليه نقوم نعمل له عمليات. يعني حاجه تجنن يا جماعه. مش ممكن نحط الطب والعلاج بعمليات ورعايه صحيه مقابل ان الواد هيدخل في حاجه ولا البنت هتتجوز. ارجوكم خلينا عندنا حاجه غير، فكر غير كده خالص. انت بتنورني، بتبدع كالعاده. انت كلامك حلو والله العظيم. انت والناس الحلوه. لا ربنا يخليك، لا احنا في الدكتور. طيب وماله والناس الحلوه هناك. طبعا ضيف العزيز القيمه العلميه الكبيره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره وصاحب دكتوراه العلاج بالليزر من جامعه القاهره وزميله الجمعيه العالميه والجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ زاهد بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم كان ضيفي في الدكتور. هسيبكم لما بعد الجراحه. نسمع الكلام دايما بعد كلام مهم، لانه هو بيقارن. انا كنت بشتكي من كذا والان وضعي كذا، الاعراض
كانت فيها مشكله كذا والان انا اتغيرت الوضعيه الى كذا. ده مهم جدا لانه التاريخ المرضي ده انا بعلم الجيل الجديد من الاطباء. خدوا بالكم من كلام الناس، كلام العيانين والتاريخ الهيستوري، عشان الناس اللي بتقول لك اعالج من خلال اتصال تليفوني ولا من خلال ابلكيشن يفهموا ان ده مستحيل. لانه منين هكشف، منين هاخد التاريخ بالتفصيل، منين اقعد اتناقش مع المريض بيقول لي كلمتين في الابلكيشن. فلازم نفوق بقى. احيي حضرتك على اخر جملتين. اخر جملتين في منتهى الاهميه. مفيش حاجه اسمها تشخيص بالتليفون ولا بالنت ولا بالواتساب ولا باي حاجه ولا بالماسنجر ولا باي حاجه. التشخيص قدام المريض، قدامي المريض وافحصه، ده المظبوط. ولا ابلكيشن ولا اي حاجه. خليكم مع الدكتور. بعد العمليه الوضع اختلف على طول. طبعا انا بتنفس من انفي، فالريحه يعني ما بقاش في ريحه ظاهره من بقي خالص. انا بنصح اي بنت بتعاني من نفس المشاكل بتاعتي، مشاكل في الانف او ريحه في الفم مضايقاها وعندها مشاكل في التواصل بسببها، ان هي تتعالج منها طبعا في اسرع وقت، لان الالام بتاعتها بتبقى سيئه. بعد العمليه طبعا الموضوع هيبقى مختلف تماما، في تنفس منتظم، مفيش ريحه.